والآن مع المفاجأة الكبرى. جبنا الكاراتيه اللي هو طالع ترند اليومين دول، اسمه كاراتيه برو. بصراحه بنتي مش مبطله زن، يلا يا ماما هات لنا كرتونه، يلا يا ماما هاتي لي الكاراتيه الترند. فقلت بقى ايه، افتحها معاكم ونشوف هنكسب ايه. انا سامعه ان بيكسبوا ذهب وبيكسبوا دولارات وايفونات، فتعالوا نشوف حظنا ونشوف فيها ايه. يلا نسمي الله. يا رب نكسب دهب. عارفه لو ما كسبتش هخصم حقها من عيديتك. من عديتي يا ده، بس مش عايز كده. الكرتونه دي يا جماعه بيكون فيها 6 اكياس، والمفروض ان هو فيه كذا طعم، فيه بطعم الجبنه وبطعم الشطه اللي احنا جايبينه ده، وبطعم ايه كمان؟ ده طماطم. ايه ده انت جايبه طماطم؟ 6 اكياس، 1 2 3 4 5 6. تعالوا نشوف اول واحد. انا هنقي واحد. انا على فكره ده اتقل من ده. وريني كده. انا هاخد ده. طب افتحي يلا. يلا بسم الله. ايه ده؟ ايه ده؟ فتحنا اول كيس يا جماعه، لقينا فيها ده ايه؟ انا مش عارفه. امسكي انت ده كده. ده ايه؟ هاتي كده ثواني. ده ايه؟ انا مش عارفه ده ايه. انا مش عارفه انا كمان. انا مش عارفه، لو حد عارف يقول لنا في التعليقات. ده ايه بقى؟ انا مش عارفه بقى يا جماعه بصراحه. ماما وانا بفضيها لقيت فيها إيه دي دي؟ كمان. هنا دي كمان فيها في الكيس مرايه كمان، بتتحط يعني ايه في الشنطه كده. تعالوا بقى نشوف الكيس. بيكون شكله زي ما انتم شايفين كده، حجمه كبير. فيه بقى تلاقي تقيل وخفيف، وده بيكون بناء على ايه؟ على الحاجات اللي جوه الكيس. ده ايه المره دي يا ترى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ده فاضي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ كده دي فلاشه. ولقينا كده ده شاحن اهو. ده شاحن تمام، بيطول زي ما انتم شايفين كده اهو. لو عايزه تقصريه بتقصريه، وكمان سهل قوي ان انت تحطيه في بيتلم وبيتشال زي ما انتم شايفين كده. حلو قوي ان انت تحطيه في الشنطه. انا متهيألي لو انتوا هتجيبوا ده يعني اكيد ب 50 ب 100 جنيه، يعني برضو سعره حلو يعني، فيعتبر كويس، حاجه كويسه يعني. انا عايزه افتحها انا بقى، يمكن الاقي لعبه. هو كل شويه انت اللي تفتحي. طب خدي يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب. حاجه اهو تقيله. طلع فاضي. لا في. وريني في ايه. واو ايه ده؟ انا عرفته. ايه ده؟ ده بيتعمل غواشات وحاجات جميله قوي. ده اللي احنا لقيناه ده اللي هو لا ده مكعبات بتتركب. جت كده بتتركب او بتتعمل غوايش اسوره. بتتعمل بقى زي يعني حاجات كده اكسسوار وبيلبسوها. تمام. تعالي بقى نسميه على اسم مين؟ فريده. فريده. أوه. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ونقول يا فريده نشوف فيه ايه. ايه ده برضو نفس الاول. ايه ده؟ ايه ده؟ لا، مامي. تاني. ده انت حظك يا فريده في البتاعه دي. ولقينا كيس كمان فيه نفس البتاعه دي كده. ايه ده؟ ايه ده بقى؟ ده ايه دي؟ مش عارفه ثواني. شوفي ده ايه كده. البتاع بتنور. انت فتحتي مره فريده مره رشا بقى. بسم بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن نكسب الرحيم. حاجه حلوه. ايه ده؟ الله. عروسه. وكده بقى نكون خلصنا ال6 اكياس اللي موجودين في الكرتونه. وكانت الهدايا الموجوده اللي انا وريتها لكم دي، الحاجات اللي احنا كسبناها كانت الحاجات دي. ولا في دولارات ولا في ذهب ولا في ايفونات ولا اي حاجه من الحاجات دي. بس كل اللي انا هقوله لكم ان الحاجات دي اسعارها لو احنا هنشتريها هي بتمن كيس الكلبز. الشركه بتعرف تسوق المنتج بتاعها بشكل كويس جدا جدا، وعارفه ان الاطفال بتفرح بالحاجات دي. ممكن الهديه تبقى ب 30 ب 35 في الحدود دي، وانت الكسبان بقى او اقل. مره هديه ب 20 ويبقى الكيس الكلبز. فهي الشركه ذكيه جدا وبتعرف تسوق المنتج بتاعها. دي بقى كرتونه الكلبز ام 180 جنيه. الله. لا دي بقى احنا نطلع بيها ونوزع على العيال في الشارع، كل واحد ايه شويه كده. مبسوطه يا فريده؟ جدا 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 جدا. طعمه حلو قوي قوي. طالما عاجبك خلاص. انا شايفه ان هو عادي جدا.
كاراتيه زي اي كاراتيه يعني. كنت متحمسه قوي يا جماعه للتجربه ديت، والحمد لله جربتها عشان فريده كانت زعلانه وكان نفسها تجربها قوي. اتمنى يا رب يكون الفيديو عجبكم، وكل سنه وانتم طيبين.